تحية طيبة للجميع. نمر إلى التمرين 25 صفحة 146. عطونا هذا الشكل هذا وعطونا بعض الأطوال A B B E E D، وعطونا سي والزاوية سي والزاوية A كتساوي 90 درجة. قالوا لنا بينوا هاد الزاوية هادي A B E كتساوي الزاوية سي دي إي. إذن هنا عطاونا A B زائد، لاحظ معايا A B إي، هاد الزاوية هادي زائد هاد الزاوية هادي وهادي كيساوي 90 درجة، وهاد الزاوية هادي وهاد الزاوية هادي كيساوي 90 درجة. إذن هادي زائد هادي 90 درجة، بمعنى أن المجموع ديال هادي وهادي كيساوي المجموع ديال هادي وهادي. وحنا عندنا هنا واحد الزاويتين متقابلتين بالرأس هما A E B و C E D، إذن لهما نفس القياس، وبالتالي غتكون هاد الزاوية هادي كتساوي الزاوية هادي. إذن لدينا عندنا الزاوية B هادي بوحدها غندير لها غير هكا، زائد الزاوية A E B هادي A E B كتساوي الزاوية A كيساوي A كتساوي 90 درجة. وبنفس الطريقة في هذا المثلث هذا عندنا الزاوية D زائد الزاوية C E D تساوي 90 تساوي C تساوي 90 درجة. إذن هاد الزاوية أنا كندير لهم B، نقدرو نديرو A B E هنايا باش متلفوش، وهادي D هي C D E. دابا مزيان، دابا شنو كيعني؟ كيعني بلي أن هاد المجموع يساوي هاد المجموع. إذن A B E زيدلو A E B كيساوي المجموع C D E زائد C E D. ونعلم أن الزاويتان المتقابلتان بالرأس متقايستان، أي أن الزاوية هذه المتقابلين بالرأس A E B القياس ديالها A E B يساوي القياس ديال C E D. إذن أن A B E زائد A E B كتساوي C D E زائد C E D. C E D راه هي A E B. إذن دابا هنا A E B وهنا A E B اختزلهم، ومنه A B E كتساوي قياس الزاوية C D E. إذن هنا قاعدة وحدة خصكم تعرفوها، هو أن الزاويتان المتقايستان بالرأس متقابلتان بالرأس متقايستان. دابا غادي نمشيو للسؤال الموالي، سؤال جوج، لنبين أن A B على B E تساوي C D على E D. C D على E D. دابا لاحظوا هاد الزاويتين هادو اللي أنا حددتهم متقايسين، غنمشي نحدد نحسب السينوس ولا كوسينوس اللي كيعطيوني، نحسب السينوس ولا كوسينوس ديال كل زاوية. نحسب مثلا كوسينوس، نحسب كوسينوس الزاوية بي، كوس ديال بي. إذا الكوسينوس ديال بي شنو غيعطيني؟ غيعطيني المحاذي هو أ بي على بي إي، والكوسينوس ديال الزاوية دي غيعطيني سي دي على دي إي. إذا لدينا كوس ديال الزاوية بي شحال كيساوي؟ يعني أ إي بي باش تفهمو، عفوا أ بي إي، كوسينوس ديال الزاوية أ بي إي كيساوي النسبة أ بي على بي إي، و كوسينوس
ديال الزاوية سي دي اي هادي كتعطيك سي دي على اي دي. اذا حنا حسبنا الكوسينوس ديال الزاوية دي والزاوية بي، وعندنا هاد الزاوية هادي تساوي هادي، وبما ان عطاونا الزاوية ا اي بي او ا بي اي تساوي الزاوية سي دي اي، فإن الكوسينوس ديال هادي كيساوي الكوس ديال هادي، يساوي الكوس ديال سي دي اي. اذا هذا شنو كيساوي؟ كيساوي هذا ا بي على بي سي، وهذا يساوي هذا سي دي على اي دي. اذا اولا كنحسب نعرف هذا شكون هو الكوسينوس ديال ا بي اي، ونعرف هذا شكون هو الكوسينوس ديال سي دي اي، وعندك هاد الزاويتين متقايسين، اذا الكوس ديال هادي يساوي الكوس ديال هادي، وهذا كيعني هاد النسبة تساوي هاد النسبة. السؤال الموالي حساب سي دي. حساب سي دي. عندك دابا هذيك القاعدة ا بي على بي سي، ا بي على بي سي تساوي سي دي على دي اي. غنطبق غير داكشي اللي فات. لدينا ا بي على بي اي تساوي سي دي على دي اي. اذا ا بي راه عندنا هي 9 على 15، سي دي ما معروفاش، والدي اي هي 7. ومنه اذا سي دي كتساوي هذا العدد مضروب في هذا المقام هذا، يعني 9 في 7 على 15. سي دي كتساوي 63 على 15، 81 72 63. سي دي ها هي المسافة سي دي. شكرا على حسن المتابعة، إلى التمرين الموالي.